ما شاء الله، صلوات على محمد وآل محمد. بارك الله بكم، قواكم الله، مأجورين إن شاء الله. ذول اخوانكم المتطوعين خدمة الإمام الحسين عليه السلام لإحياء زيارة الإمام الحسين الأربعينية. يعني اكو لمسات واضحة على العمل بوجودك. موفق إن شاء الله، موفقين. الله ابو جاسم. اللهم الصحة والسلامة اليك وتسهيل الامور. للجميع ان شاء الله. الله يحفظك، الله يبارك فيك خالي ابو علاء. ايام عظيمة وايام خالدة فعلا. اكيد ابو عبد الله الحسين فعلا موفق، بيته الطيبين الطاهرين يفزعون لكل واحد محتاج الفزع. موفقين ان شاء الله، بارك الله بجهودكم. اللهم يجعلكم ممن يتشرفون بخدمة الامام الحسين وممن ينالون شفاعته ان شاء الله. والله احنا نسعى جاهدين، نسعى جاهدين لخدمة زوار ابا عبد الله الحسين. كل ما نملك. بارك الله بكم، موفقين ان شاء الله، بالتوفيق، بالتوفيق ان شاء الله.